أنزلت شركة فولكس فاغن محركات جديدة لفئة جولف. نحن نعرف علامة بلو موشن من خلال محركات الغاز والديزل. الآن تتحفنا فولكس فاغن بسلسلة محركات بنزين سعة لتر واحد، وسوف نتعرف اليوم على قدراتها وما يميزها عن المحركات القديمة. نلقي نظرة على المحرك أولا. تصميمه ليس جديدا كليا، نماذج مشابهة موجودة في سيارات بولو وكادي. يوفر محرك الأسطوانات الثلاث قدرة 115 حصانا. المحرك أقل وزنا ب10 كيلوغرامات مقارنة مع النموذج القديم TSI 1.2، وسجل استهلاكه للوقود رقما قياسيا بلغ 4 لترات فاصلة 3 لكل 100 كيلومتر، ما يعني انبعاث غازات يقدر ب99 غراما لكل كيلومتر. وعند دوران 2000 دورة بالدقيقة يصل المحرك إلى عزم دوران 200 نيوتن بالمتر، وتصل سرعتها القصوى على الطرق السريعة إلى 204 كيلومتر بالساعة، وهناك قوة كافية تستخدم عند الضرورة أثناء التجاوز على الطرق. ما يميز هذا المحرك هو عدم وجود ما يميزه. غطاء الاسطوانات مدمج بطريقة تسمح لغازات الاحتراق بالدخول إلى حجرة الاحتراق عبر شاحن التوربو، ما يعني أننا نوحد تيارات الغاز الموجودة في رأس الاسطوانة، والغازات تبرد قبل دخولها إلى الشاحن. تكمن فوائد هذه التقنية في الإدارة الحرارية، فهي لا تؤثر فقط على الاحتكاك داخل المحرك، بل تقصر وقت تسخين المحرك أيضا، ما يوفر عملية الاستهلاك في المسافات القصيرة. يأتي التجهيز الأساسي للسيارة بناقل حركة من 6 سرعات، لكن سيارة التجربة جهزت بناقل حركة من 7 سرعات، وسعره في ألمانيا 1875 يورو، لكنه استثمار مجد، وذلك عندما يرغب المرء بالقيادة الاقتصادية أو الانتقال إلى الطور الرياضي أثناء القيادة، حيث تتألق السيارة بسرعات عالية. استطاعت فولكس فاغن من خلال المحركات الجديدة إظهار القوة الكامنة في المحركات التقليدية، وأن الكثير يتوقع من نماذجها الجديدة.